ماما قالت لك ضحكتني. الا شي عم تشوفك. صبري قلبي حماتي. قصدي انه ايه والله شكرا. بخجل انا لو ما بعرف احكي هيك، حمار وجهي. تشوفك ها لك. حمار وجهي والله. حيو، شلونك؟ شو اخبارك؟ شو بك؟ هيك الواحد بده يتعلم يحكي بجدية وما يخجل. ها كيف شفتيه؟ بدك توجه لها رسالة لأم إيناس؟ ام ايناس؟ خالته. خالته؟ ايه والله صحيح. خالته ايناس، شكرا انك جبتي لنا هالورده الحلوه. Aww, so cute. شكرا لانك زرعتي الابتسامه على وجهي وخلقتي لنا ورده تنور دربنا وتبسطنا بالحياه. عرفتي خالتي؟ والله شكرا، على راسي انتي. احلى خاله والله، على راسي. شو تحكي مع عمي؟ امي تحكي معك، نحكي سوا كلياتنا. نعمل group العيله. رح نعمل group العيله يا شباب. عن قريب. والله بخجل له، والله العظيم ما بعرف احكي. عادي عادي، احكي عادي. لا مو على ال live، قدام العالم عم يشاهدونا 20000 واحد يا زلمه. يعرف يهدر. الله الله.